بمناسبة بقى كلامنا عن كولر، تعالوا بقى نروح ونشوف كده ونتعرف على جانب من تصريحاته اللي قالها، وقال من خلالها انه فخور جدا بكل لعيبه النادي الاهلي، وعمل ستريس قوي على تفصيله ان مفيش حاجه اسمها لاعب اساسي او بديل، لان كل اللعيبه اساسيه. طبعا سياسه التدوير كمان اللي ماشي بيها كولر بالفعل الحقيقه حققت اهدافها وبشكل لافت للانظار في الفتره الاخيره، يكفي ان هي حافظت على اللعيبه عموما. تعالوا نشوف كولر قال ايه. اتفضل. Okay, wir freuen uns über den Sieg. Wir haben erste Halbzeit haben wir noch ein bisschen gebraucht. Ich bin stolz auf die Spieler, die jetzt auch nicht natürlich regelmäßig oder immer wieder gespielt haben, nicht so viel Einsatzzeit bekommen haben, dass die über 90 Minuten gutes Spiel gemacht haben. بدأنا سعيد جدا بالفوز النهاردة. وباكد ان انا فخور جدا بكل اللعيبه اللي شاركت النهارده، بالذات اللعيبه اللي كان بقى لفتره مش بتشارك بشكل منتظم، وفخور بادائهم النهارده 90 دقيقه اداء مثالي. Ich freue mich auch für Taher, der ja eigentlich auch mit Hochs und Tiefs, mit Verletzungen, mit sich wieder zurückkämpfen, zwei Tore erzielt hat und da sich sehr freuen kann über die zweite Halbzeit, wo er da stark zugelegt hat. وسعيد كمان لطاهر، طاهر عدى بحاجات كتير، محن وصعود وهبوط وإصابة ويطلع وينزل، فحارب كتير، والنهارده قدر في الشوط الثاني بالذات أدى أداء كويس جدا وكافئ بأن هو جاب جونين. يب. كوتش مبروك النهارده على الفوز. سؤالي اصرارك على الدفع بالعناصر الاساسيه وركائز الاساسيه على طول الرئيسي الخمس لاعبين الاساسيين اللي بيشاركوا في المباريات اللي هي يعتبر الاهلي حسم الدوري، هل هو علشان عايز يحقق الفوز الدوري بلا هزيم وكمان اعداد لكاس مصر؟ معلش سؤال، مين قصدي حضرتك مين باللعيبه القوام الاساسي عشان بس اللي هم بس تاو بكهرباء الاساسيين اللي بينزلوا عايزه في الاخر بس ماشي. هم زيدا مت دن شام سبيلر بتسينزايز هويت مت فين فون دن شام سبيلر دن جسبيلت دامت زي اونبيدينغ دن اين مايسترشافت هولن وولن اون نيدرلاجه. دن هاب ايش gefragt welche Stammspieler meinen Sie konkret dann weiß ja Persi und Kahraba. Ja, wir haben Persi und Kahraba haben nur 10 Minuten miteinander gespielt, aber okay, ich übersetze. Ja. Ja, nein, also wir haben ja eigentlich jetzt die ganze Saison immer wieder mal gewechselt und das hat eigentlich fast jeder Einsatzzeiten bekommen. Und ja, Stammspieler sind die, die spielen, die zum Spielen kommen. Und eben, es ist nicht so, weil wir so viele Spiele haben, müssen wir natürlich eben auch rotieren. Und das sind eigentlich alle Stammspieler. Und alle sind die, die dann beginnen auf dem Platz, das sind die, die anfangen und die, die aktuell dann im Stamm sind. Und ja, wir haben nicht jetzt so eine Situation, wo wir sagen, okay, ich habe nur 11, 12 Spieler und die spielen immer und wenn wir dann alles durch haben, dann können die anderen spielen. Nein, ich glaube, wir haben gut rotiert und jeder hat auch Möglichkeiten bekommen, sich zu präsentieren. هو في البداية أنا ما عنديش يعني حاجة اسمها لعيب أساسي، كل اللعيبة اللي شاركت النهاردة شاركت قبل كده، كل اللعيبة تقريبا واخدة دقايق مشاركة عبر الموسم كله، احنا من أول الموسم واحنا بنحاول إن احنا فكرة التدوير إن احنا نعملها إن الكل يشارك، كل رجله في الملعب، كله موجود، ممكن دقايق المشاركة بتزيد أو بتقل من بعض اللعيبة، لكن مفيش لعيب تقريبا ما لعبش معانا من أول الموسم في القائمة كلها. أنا بالنسبة لي اللعيب الأساسي هو اللعيب اللي بينزل أساسي يوم الماتش، هو ده تعريف اللعيب الأساسي بالنسبة لي، أنا ما عنديش حاجة اسمها لعيب أساسي ولعيب مش أساسي. و عندي بس stolz, dass sie das gezeigt haben. Oder das ja, sehr gut. في نقطة الآخر كده بس احنا فكرة التدوير مرة ثانية بتكلم على فكرة التدوير وإن احنا كل اللعيبة زي ما حضرتك شاركت كل اللعيبة بتشارك طول الوقت، أنا فخور بفكرة التدوير اللي احنا عملناها وإن احنا قدرنا إن احنا طول الموسم نحافظ على اللعيبة. إن أنا ما عنديش زي ناس ممكن تانيين عنديش 11 لاعب هم دول اللي بعتمد عليهم اغلب الوقت طول الموسم والباقي بيشارك عدد دقايق قليل، ما عنديش الفكره دي اصلا، كل اللعيبه عندي زي بعض، كل اللعيبه عندي اساسيه،
وده انا متهيألي باين لو عملت احصائيه بعدد الدقائق المشاركه بتاع كل لعيبه هتلاقي ان اغلبهم قريبين من بعض، مفيش حد بعيد قوي عن التاني. التصريحات دي اعتقد تصريحات مشجعه جدا ومحترمه لما تيجي من مدير فني بيدي كل واحده وبيدي كريدت لكل لاعب عنده، وفكره ان انا بقول لك انت ما فيش حاجه اسمها لاعب بديل، انت لاعب عندي اساسي ونفس المستوى اللي انا بحافظ عليه على الفريق الاول، والسكواد الاساسي هو نفس المستوى اللي انا حابب فيه البدلاء عندي يكونوا موجودين او الفريق المتبقي يكونوا موجودين عليه. فبحترم جدا تصريحات كولر بصراحه، رجل يعني فعلا بيعرف يتكلم زي ما بيتقال، دايما تصريحاته يعني متوازنه وموضوعيه وما بيدورش على اي شماعه يعلق عليها اي سلبيات. صحيح.